السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لهذا الجدول كيوضح كيفية اختيار السلك الصحيح في التركيبة الكهربائية. يعني هنا كاينة l'ampérage، شحال ديال الامبير، وهنا كاينة المساحة ديال الخيط اللي غادي نختارو. يعني هنا من اقل من 10 امبير كناخدو 1.5 مليمتر مربع، بين 10 و 16 امبير كناخدو 2.5 مليمتر مربع، بين 16 و 25 كناخدو 4 مليمتر مربع، بين 25 و 32 امبير كناخدو 6، يعني الخيط اللي فيه 6 مليمتر مربع. يعني هاد الجدول يعني كيعاون الكهربائي في اختيار السلك الصحيح. السلام عليكم.